السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخوتي وأصدقائي أصدقاء المزرعة السعيدة. أهلا وسهلا بكم في فيديو تعليمي جديد. اليوم حبيت إن شاء الله نتكلم عن السعال في الأغنام والماعز. إخوتي الأعزاء، السعال ليس مرضا، السعال هو عرض من الأعراض المرضية. مثلا الحيوان عنده حمى، الحمى ليست مرض، هنالك مرض يسبب الحمى. نفس الشيء، هنالك أهداب داخل الرئة. لما يكون شيء واقع أو التهاب معين داخل الرئة، تبدأ الرئة بكنس ذلك الشيء محاولة إخراجه إلى الخارج عن طريق تلك الأهداب بعد السعال من أجل طرده خارجا. معناته إذا كاين سعال، كاين شيء داخل الرئة أو يحاول أن يدخل الرئة. الشيء الأول اللي يسبب السعال هو تعرض الحيوان لهجوم فيروسي أم بكتيري. الشيء الثاني هو الاشترار. لما يكون الحيوان المشتر يشتر، مرات قطعة من هذيك الأعلاف تلامس القصبة تاع التنفس، لسان المزمار، راح تسبب له سعال. نفرقوا في بينها وبين الأعراض المرضية. إذا شفنا الحيوان يشتر ثم يسعل بشدة ثم يواصل الاشترار، هذا لا يستدعي لا علاج ولا أي شيء. هنالك كذلك الأتربة. الحظيرة لما يكون فيها أتربة بعد عملية التنظيف أو إثارة الحيوانات، تجري الحيوانات داخل الحظيرة، يصعد الغبار فيسبب لهم سعال. هنا العلاج هو تنظيف الحظيرة. إذا موجود أعلاف دقيقة مجروشة، يعني مرحية بشكل دقيق، تسبب سعال، من الأفضل تجنبها. هنالك أيضا سعال آخر هو تراكم الغازات. إذا كانت الحظيرة ضيقة والتهوية فيها ضعيفة، تراكم الغازات خصوصا غاز الأمونيا اللي يخرج من الحيوانات رايح يسبب تاع الفضلات، رايح يسبب سعال وتهيج في الجهاز التنفسي. تعرض الحيوانات للالتهابات البكتيرية، لازم نمدوا مضاد حيوي. كيف نشخصوا أنه الحيوان معرض لالتهاب بكتيري أو اعتداء بكتيري؟ نجد الحيوان يسعل ومصاحبا بذلك إما إفرازات أنفية أو من العين، وكذلك ارتفاع درجة الحرارة. ارتفاع درجة الحرارة تؤكد تماما أنه جسم الحيوان يتعرض لهجوم. نمد الحيوان مضاد حيوي خافض للحرارة، مضاد التهابات. إذا كان التهاب فيروسي بسبب التغير المفاجئ في درجة الحرارة، في الغالب لا علاج له. هنالك أيضا سبب من أسباب السعال هو الديدان الرئوية. نجد السعال خصوصا عندما يكون الحيوانات في مرعى رطب. نجد السعال هذا كيف نميزه عن باقي الأعراض الأخرى؟ نجد هذا السعال مصاحب له شحوب، نقص في النمو، وهو سعال مزمن. هنا نمد مضاد ديدان رئوية. إذا شفنا الحيوان تاعنا لا يسمن، شهيته عادية، سعال تاعه مزمن، درجة الحرارة عادية، معناته ديدان. إذا وجدنا درجة الحرارة مرتفعة، معناته بكتيريا أم فيروس. إذا كان السعال بسبب الغبار أو الغازات، هذا خطأ من المربي. إن شاء الله راكم تستفادوا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.